انتوما عندي دابا واحد بزاف صحابي كيبقاو يقولوا لي ورينا الطرق كيفاش نعرفوا العسل الحر. انا كنت باغي نصايب واحد الاعشاب بالعسل الحر لواحد المرض معين، من بعد نقولوا لكم. عندنا الزريقه وعندنا الدغموس، دابا غادي نجربوهم كيفاش هاد الطريقة. انا كنت درتها شحال هادي والناس كتبقى تسول، كتبغي تعرف، mais دابا غنديرها معكم مباشرة وما غنقطعش الفيديو. قرب شوية هنا. الطريقة الاولى هانت كنديروا شوية الماء على هذاك الشيء اللي درنا، على هذا اللي درنا، وسهله. وكنبقاو ندورو، كنبقاو ندورو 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 ندورو. ما حنا كندورو، قربي زومي شويه. شوف، سبحان الله العظيم، الشهده كتبان، الشهده كتبان فين تصايبات النحله. سبحان الله العظيم، هذه ربانية حيت هي اصلا العسل شفاء مختلف الوانه فيه شفاء، مذكور في القران. سبحان الله العظيم. شوف شوف شوف، قد ما قربتي شوف الشهادة كتبان. شوف، هذه سهلة الطريقه، والعسل راه ما كيضيعش، العسل راه ما كيضيعش. هذا ديال الزريقه، وكاينه الاخرى ديال العافيه. كديري مثلا في papier hygiénique بحال هكا وكتشعل العافيه. قرب عني. سبحان الله. هذه هي طريقه، طرق سهلة باش بنادم كيقلب، كتوصل عنده كتطفى العافية. سبحان الله العظيم. الا كان حر ما كيتحركش. غنحاولوا نشعلوه من جميع البلايص. هادي راه مباشرة باش ما تبقاوش تقولوا للناس، حيت بزاف كيسولوني على احسن طريقه. هو العسل، الناس اللي كتخاف الله، حاول بنادم يقلب على الناس اللي كتخاف الله. ها انتم شفتوا كيوصل ليه كيبقى هو بوحدو، باش حنا كنعاودو نشعلو باش ما تقولوش راه كيطفيها ولا شي حاجة. الراسه كيوصل في الجناب ديالو كيوقف، كتطفى العافية. سبحان الله. وكيبقى داك العسل في هذيك، ياك هو papier hygiénique، normalement خصو يهبط الا كان فيه الماء ولا فيه السكر ولا شي حاجة، هو كيبقى الفوق. انا نعاودو نشعلو العافية. كيدور في الجناب ديالها وكيطفى. الحمد لله. خص بنادم يعرف عند من يشري. شتي لتحت باش يبقى بنادم يتاكد، بنادم يتاكد. شو كيوصل ليه كيطفى. سبحان الله. الانسان يعرف يقلب عند من غيره. هادشي راه مذكور في القران. عندك الزيت والعسل، الا خربقتي فيهم ربي ما يسهلش عليك. الناس ما كتخافش الله. سبحان الله العظيم.